ناس كتير قوي بتعاني وبيبعتوا لي دايما من وجع اللي بيجي في القطنيه. وجع اسفل الظهر ووجع القطنيه من اكتر المشاكل المنتشره، وده بيجي بسبب ضعف عضلات الكور، والوجع ده بيخلينا مش قادرين فعلا نتحرك بشكل طبيعي. ولو انت اب او ام اكيد بيبقى عندك مشكله مع اولادك ان انت تلعبهم بحريه بسبب الوجع ده. الوجع ده بيحصل بسبب حاجات كتير قوي. اولا القعده الغلط، ثانيا الوزن لما بيزيد، ثالثا ضعف في عضلات الكور، رابعا لو عملت حركه مفاجاه ممكن ده يسبب في وجع في عضلات ظهرك. وللاسف كتير مننا بيهمل في علاج اي اصابه، وده اللي بيخليها تزيد وتتضاعف. بس خليني اقول لك ان التمرين هو اللي هيقوي لك الجزء بتاع الكور ده كله، وكمان الجزء بتاع الظهر، وهيقلل بشكل كبير قوي من الاحساس بالوجع. في تمارين مهمه لازم تعملها زي البلانك ليج ريزز والكرانشز، وتمارين اللور بادي زي الستاتيك باك اكستنشن والجلوت بريدجز. بس خليني اقول لكم ان الرياضه هي افضل الحلول لاي اصابه ممكن تحصل لك، ومهم جدا انك تاخد اكشن سريع، وبلاش نهمل اي اصابه تحصل لنا علشان مضاعفاتها ممكن تكمل معانا باستمرار.